الأهل ما بدهم البنات يجوا على المركز لأنه صاروا كبار، ممنوع لأنه في أولاد هون مثلا، أو إنه الأولاد لما يشوفوا إنه في بنات كثير ينسحبوا، بدهمش يكونوا في مجموعة كلها بنات. بس الإشي إنه إذا في نشاطات اللي هي بتجذب هدول الأولاد والبنات مع بعض، وبيكون دايما في إشي مشوق، يعني هدول ما بيجوا الأولاد وبيكونوا شاعرين بالملل، في أشياء اللي هي تتعلق في شخصيتهم، تتعلق في مهاراتهم، تتعلق في مواهبهم اللي بيتم الشغل عليها، بضلوا هدول الأولاد يجوا. ولازم هذا المكان يحافظ على ثقة كمان من المجتمع، يعني إذا ما حافظ على ثقة راح يكونوا هدول يعني راح يروحوا. واحدة من التحديات مثلا لما يعني إنه الأولاد بيحبوا يدبكوا مثلا، نحكي عن الدبكة، انه الاولاد لما بدهم يدبكوا كان ممنوع مثلا بالاول انه الاولاد والبنات يطلعوا على المسرح مع بعض، يعني كان هاي مشكله. فاحنا يعني كان واحده من القضايا اللي عملناها انه حكينا مع الاهل، دخلنا مع الاب ودخلنا مع الام وحكينا لهم انه هذا اشي تراثي، هذا اشي بعبر عن الهوية، هذا اشي كتير حلو، بعطيهم ثقة، الناس بتشوفهم تفرح عليهم بنبسطوا وانتوا بتنبسطوا. فهم الاهل لما شافوهم بيعرضوا اول مرة يعني كان في كتير فخر، شاعرين بالفخر انه اولادهم طالعين يعرضوا. وبعدين مرة على مرة صار مسموح انهم يمسكوا ايدين بعض مثلا، يعني انه عم برقصوا، هذا الاشي بعطي للدبكة شكل احلى، فصارت الصورة يعني أحلى. يعني بالنسبة لهم الصورة اللي ما كانتش مقبولة صارت مقبولة بس من خلال إشي اللي هو بحبوه الأولاد والمجتمع حابه. كتير مرات يعني مثلا ممكن من خلال الدراما، يعني الدراما إنهم يمثلوا قضية اللي هي مثلا إذا حكينا على المعلمين وأساليبهم بالتعليم، يعني إذا مرات المعلم يعني هاي واحدة من القضايا اللي الطلاب بيعانوا منها، إنه ممكن يتعرضوا لقمع بالصف، يعني ما يقدر الواحد يعبر عن رأيه. لكن من خلال الدراما ولما نعرض قدام مجموعة من الطلاب ومن الأساتذة إنه في انتقادات لكيف الأستاذ بيتعامل مع الطالب وشو القضايا يعني، ومن الطلاب أنفسهم وبطريقة كتير لذيذة وحلوة بتصير مقبولة منه، الأستاذ ممكن يفكر في حاله إنه هو كيف عم بيعمل، شو عم بيعمل يعني، والطلاب الثانيين يشوفوا إنه أنا بقدر كمان أعبر عن رأيي وأقول إنه هذا الإشي غلط، هو إشي غلط، مش لازم أنا أقبله بطريقة أو بأخرى، بس كمان في أشياء كثيرة إنه أنا كمان بقدر أعملها، يعني إنه بقدر أحتج وبقدر كمان أخذ القضايا الإيجابية بهذا الموضوع. مرة على مرة بصير في تغييرات، يعني موضوع الجندر، يعني إنه الولد والبنت، إنه الولد يشتغل هيك والبنت تشتغل هيك. كتير مرة من المرات عملنا فعالية إنه طلعنا ولد وبنت وحكينا إنه الولد والبنت هدول بدنا نحط على تمهم إشي، نغطي على تمهم، ممنوع يحكوا، ممنوع يحتجوا، وفي عنا كتير مهمات موجودة بدنا نشوف شو الإشي الممنوع البنت تعمله وشو الإشي الممنوع الولد يعمله. فالبنت عبوها يعني كلها ورق المرأة في محلات أو مواقف اللي عمرهم ما تعرضوا لها، على الأقل أنت بتعطيه فرصة يفكر، بتعطيه فرصة لإشي ثاني هو عمره ما شافه أو عمره ما ناقشه، موقف عمره ما تعرض إله. فهذا بهاي الطريقة ممكن يصير التغيير، يعني تعطي فرصة لمقدمة يعني، وبالعمل التراكمي بيصير التغيير. Did you understand what I'm talking about? I'm talking about the gender. We make like an activity. It was we bring a boy and a girl, and we put something. We close their. It wasn't allowed for them to talk, so we put something here on their mouth, and they put a lot of tasks that are not allowed for the girl, for the boy, and everybody choose from these tasks and put on them. So the girl was full of sticky notes that she's not allowed to do this and this and this and this, and the boy was also, but not like that. But yeah, and his were different, right? Yeah. And in this case, there was like a discussion. First of all, yani, we discussed them what was their feeling while we judge them without being able to talk.
and it was really difficult for them, for the boy and the girl. Oh, they were putting stickers, giving us tasks or judging us without giving us the opportunity even to talk. This was one. And also to discuss why she was full of all these, yes, and he was in a way. So in a way, we expose them to what is happening with them in the society and how they feel, and is it accepted or not? Because sometimes the girls even, they accept what is happening to them. Yani you are not allowed to do this, you are not allowed to do, and she accepts. So in this situation, she can feel, and even the boys can feel, and everybody was talking and discussing, and this